بداية نعلم أن التصريحات الروسية حتى الآن هي ذكرت، وهذا ما أشرت إليه في عدة لقاءات، إلى كلمة تعليق، لم تذكر إيقاف أو رفض هذه الاتفاقية. واليوم الرئيس الروسي أيضا أكد على كلمة تعليق. القضية الثانية اعتقادي أن جهود التركية خلال ال 48 ساعة الماضية استطاعت أن تحقق تقدم ملموس جزئي في السماح بتسيير. أمس الاثنين تم تسيير 12 سفينة، واليوم تم تسيير 3 سفن محملة بقرابة 400 ألف طن، 15 سفينة حملت قرابة 400 ألف طن، علما أن التصدير شمل أكثر من 9 مليون طن ونصف من الحبوب والمواد الغذائية منذ بداية هذه الاتفاقية. نعم، يعني دكتور عماد، تتحدث عن الدور التركي، وهنا كان التنسيق مكثف في الساعات الأخيرة بين تركيا وروسيا من جهة، وتركيا وأوكرانيا، وأيضا بتنسيق من الأمم المتحدة.